وين نروح؟ انا قاعد بهذا مقعدي، اهلي وديتهم لاهلي وانا قاعد بهاي الخيمة هنا، بيتي قاعد فيها. وين اروح؟ مكان ما عندي قاعد فيه، وين اروح؟ هذا مقعدي. الجهال وديتهم لاخوانهم هم، وانا هذا مقعدي هنا قاعد. اتمنى كل الامة تشوف. شوف شوف شوف، ما خلي شيء. باع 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 باع. ذاك اللي يحرق، ذاك اللي يحرق، ذاك اللي يحرق. شوف، باع باع. هاي دولتنا هاي. بس اسال المسؤول مال كربلاء، اسال المحافظ كربلاء، هاي عائلتي قبل هيك عائلته يخليها لو عوائلهم يخلونا بهالحالة هاي. هذا اخوك تعال. بس هاي السوالف اللي نقولها، نقول له مسؤول من محافظة كربلاء، قيم مقامي، مسؤول اي مسؤول يقبل مع هاي عوائلهم وش تظل بالشوارع؟ اعطونا بديل، اعطونا هيك بهالحالة هاي، حتى ما نلحق رضونا نشيلهن، الله لا ينطيهم ان شاء الله. الشباب طلع بنادقها وتحاربهم. الزموم طلعوهم على القنوات ويقولون عليهم ارهابيين على مود يتكشخون بهم، زين يطلعون الواحد. لعد ليش تواسي؟